اليوم العيد، اليوم ماشي العيد، غدا العيد. اليوم العيد في الدول العربية، جمعة مباركة، يعني جمعة مباركة علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين، ان شاء الله بالصحة وبالسلامة باش ما تمنيتو، بطول الله عمركم. اللي مريض الله يشافيه، اللي مريض الله يشافيه ويعافيه، واللي عنده شي مريض الله يشافيه ويعافيه، يشافينا كافة اجمعين. وعيدكم مبارك سعيد، عواشركم مبروكة، عليكم الصحة والسلامة باش تمنيتو. اليوم الجمعة، يمكن 6 شهر 5، 6 شهر 6، عفوا 6 شهر 6 و6 اليوم ولا 5، يمكن 5 ولا ما عارفه الشهر، حتى نشوفو. غادي للسبيطار، معدتي ضرتني بزاف، غادي نمشي نشوف السبيطار، محتاج ما خصني نمشي على حسب هادشي القولون داكشي خصو الطبيب، ولكن ما كاينش. غادا نمشي عند، غادا دابا الطبيب نشوف شنو غادي يقول لي. فيها الحريق بزاف، ما نعست ما شفتو هاد الايام كاملة دوزتها في المرض، مريضه بزاف بزاف والله. الحمد لله الحمد لله، حنا من حمد الشاكرين، حنا من حمد الشاكرين. الحرارة ومع الانسولين ضرتني بزاف في لحمي، والحمد لله لحمي كله طاب الحمد لله، الحمد لله على ابتلاءات الله، حنا من حمد الشاكرين. ان شاء الله العام الجاي ان شاء الله الا بقينا بالحياة نكونوا حنا وياكم واقفين على جبل عرفه باذن الله المولى عز وجل. قلت لنا هكا، قالت لنا ما عرفناش كاع هاد البلاصة، جينا لها بعيدة ونعتو لينا. اي ما تيبغيوش يقول لك راه سميتو ماما عيده هكا، عيني بنتي نشوف هكا ياكي ياكي كاع ما عرفنا. هاكي شدي، هاكي صوريني. شوفي حنا غاديين هاتي مراني بدواياتي، غادي نروح لهيه، غادي نمشي، غادي نمشي عيني، خلي خلي نمشي. الله يرحم الوالدين. فين انت بنتي خرج السبيطار؟ شوفوا الناس. الله يرحم الوالدين، مبروكه. دابا صافي عيني وديك نصور. عندك غير تكوني حيتي لي الفيديو. لا مازال شوف فيديو. دابا حنا واحد غادي للسبيطار، جوج ثلاثة، غادي نمشيو، غادي للسبيطار هاكي ونشوفو. يلا صونا المرة تورينا فيه. يلا ما غاش عطيني الكاميرا باش التليفون باش هذا. يلا زيد، يلا بنتي راه شي مشكل كنا زيدي. ها هو دابا وصلنا، صافي وصلنا. عيني لا ما ديريش هكاك، اري دابا نعطيك غير اري، عاد باش محتاج دابا خصني. اسمعي عمتي اسمعي، ايوا غير اري اسمعي. ودابا راه غنعطي لك صافي، حنايا وصلنا. الله الله يا ربي الله. اجي لا هذا الجامع زوين، هذا الجامع هذا كيعجبني. اجي اجي من هنا، ماشي راه دخلنا من هنا. واحد جوج ها وياه طاكسي. صافي حنا وصلنا، غادي ندخلوا ليه. صافي حنا وصلنا دابا. ها هو فيه الراية، ها هو فيه كاميرا، ها هذا كله كاميرا. صافي حنا وصلنا، دخلنا. مصاب غير مثلا على حساب دابا غير العيد والجمعة، وعاد راه عرفتي شحال راه جينا في الطاكسي، راه ما عرفتي شحال باش جينا. انا واحد. السلام عليكم، راشي مبروكه. السلام عليكم. من صلاة التقريب واقيلا ما كاينش صلاة التقيات، حنا جينا جينا الاستقبال ويديروا لي صلاة مسافة يعني ماشي وقيلا صلاة هادي. لا باقي، لا باقي، لا لا صلاة جلسي. الله يدام، الله يدام قاتلة في السبيطار، الله يدام، الله يدام قتيلة هنايا. مشكلة. وجهي وجهي وجهي. واه باقي بغيت هاد المرة الاخرى. هاد ثقيلة هنايا. ماما بغات تشرب الدواء، ماما بغات تشرب الدواء، ياك طلبت هاد السيد لبست ليه راسو وقال لي ادخلي، وطلبت هاد تخري وهاد السيد ما شفتوش. نضت القتيله تماك، خرجت بحالاتي. نضت القتيله وانا اصلا السكري طالع مقد على سميتو. oui ناض تقاتلو تماك في السبيطار على نوبتي ما تنوبتك، نوبتي ما تنوبتك. ناض يتقاتلو تمايا. حنا غادي نرجعو الا مازال الطبيبة، يعني نرجعو لما يكملوا. وهي نايت والله الا نط عندهم القتيله. شوفوا شحال دارت ليا السكر، شوفوا شحال دارت ليا السكر. وجده لا كطلب دابا ولا تيحيدوها باش كنت باغا نتقي نشوف واش يبغيوها ليا. وجدت ساعة مع وغوتات غوتات وقالت ليها صافي. ايه انا قلت لها علاش، قالت لهم هي راه ماما فيها مريضه خصها تشرب دابا الدواء، مريضه بالسكر ما عندهاش دواء خصها، قالت لها دابا تشرب الدواء، ما عرفت واش مريضه السكر. قالت لها الاخرى قالت لها لا ما سبقيناش، وناضوا يتقاتلوا تمايا. هاكي شتي قلبي صوري بلا ما نخلي الفيديو نخليه دايس. دوري لعندي صافي. دابا حنا جالسين نتسناو على برعه بالسبيطار بزاف، حنا جالسين تنتسناو هنايا، نتسناو نشوفو شنو غادي يقولوا لينا. راه حنا جالسين هنايا نشوفو شنو كاين. ما في ما يعاود الفيديو، والله الا مريضه حق الله العظيم. دعواتكم معايا، الله يسهل عليكم، الله يوقف معاكم. المهم بغيت هذا الفيديو هكاك دابا الا قطعتو خصني ما عنديش l'espace في التليفون بزاف، بغيت نخليه يكمل يدوز كاملة، كنسجل معكم 10 دقائق نشوف الفيديو. ايوا دابا انا حنا غادي غير في السبيطار، سبيطار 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 سبيطار. ايوا قلت نخليه على ما نشوف لا بغات تستقبلني على حسب دابا العنوان. حيت قالت لك خصك لا ديري العنوان على مراكش. يلا صوبت la carte، خصني عاوتاني نصوب la carte اخرى. مالكي؟ خلعتيني. ايوا راه حنا تنتسناو هنايا نشوفو كاين الجو هنايا. يلا نطلبوا الماء عند وهي ما جبناش القرعات حتى حانوت ما كاين هنايا. شوف شوف هنا راه الخلا والقيفار. كاينين الحوانت ولكن ما كاينينش الناس فيهم والله العظيم. ديما جاية بخنيشاتي دواياتي جيب وريقاتي. بحال بيتي تفافري، بحال بيتي تفافري. دابا عندي الحريق في القلب بزاف والمعده ضراني وحريق القلب. شنو هذا؟ الحمد لله. وما السكر صافي هذاك ما بقاش نهضروا عليه صافي، ولا ما عرف شنو مصيرو. دابا السكر عرفنا مصيرو، الاخرين مازال مجهولين ما عرفنا شنو مصيرهم. الشمس حارة ما عرفوش هاد الكاميرا تتبين ولا ما تتبينش، والله ما عرفت. نشوف. قلت ما تنسوش تدعموني ب like والاشتراك وال partage، شاهدوا لي غير الفيديوهات، الله يرزقكم الجنة في هذا الشهر المبارك، في هذه الايام المفترجه. وغدا العيد ان شاء الله السبت، عيدكم مبارك سعيد، تعيدوا وتعاودوا بالصحة والسلامة وبجميع المتمنيات، بصحيحتكم بكل شيء ليكم. انا نشوفكم اليوم 6، اليوم 6 الجمعة 6. سعيد. مبروك سعيد، مبروك سعيد، عيد مبروك سعيد. غدا يكون عيد، غدا العيد الكبير ان شاء الله، عيد الاضحى المبارك، الله يدخل علينا وعليكم، علينا وعليكم على جميع المسلمين بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو. اي عييت، الشمس ضربتني في راسي دوختني وحق الله العظيم. ما عرف هذوك سكتو، عرفتو غير بدا الغوات صافي، عرفتي وتروني الغوات بداو هما وانا نتوتر، والله توترت. ايوا غادي نشوفو دابا شنو غادي يكون. ما تنساوش بارطاجيو لي شادو لي فيديوهات، الله يرحم لكم الوالدين، يسهل عليكم ويحن عليكم يا رحمن يا كريم، يخلي لكم ما عز عليكم. دابا حتى السبيطار راه ما فيهش سميتو، ما فيهش الماء، ما فيهش الماء، راه جالسة حق الله العظيم. الحرارة بزاف كاينه، الشمس. قال لك راه غادي نهار الاثنين، لا السبت والحد، السبت والحد تكون حرارة مجهده اكثر ما هكايا. ورجعنا في الله سبحانه وتعالى، نتمنوا من الله خير، الله يدير تاويل الخير، الله ييسر الامور، لا حول ولا قوة الا بالله. خرجت ديك السيدة اللي دابزت مع القرى، خرجت وحده بقات وحده، يصوب الله ويحن الله. صافي شكرا لكم، شكرا اللي بقى معايا حتى لاخر المقطع. ما تنساوش تدعموني ب like اشتراك. والحمد لله، الحمد لله على الله. الانسان دائما يكون من الحامدين الشاكرين الصبورين، غير يكون حامد الله وشاكر وصابرون على الابتلاء. الحمد لله الحمد لله. راه تنحمد الله، واخا حنا راه امراض مستعصيه ومساهله، راه تنحمد الله فاش نشوف شي واحد ما عندوش رجليه، ما عندوش عينيه، ما تيشوفش بصير، شي واحد مشلل، شي واحد ما تينوضش يديروا له les couches، راه تنقولوا واخا هكاك، واخا diabétique والقلب وكلشي، تنقول انا راه الحمد لله في الف نعمه، الحمد لله. الله يشافي الجميع، الله يشافي جميع المرضى.